السلام عليكم. من بعد ما تعطلت باش غنلوح الفيديو، موالف كل شهر كنلوح جوج فيديوهات. بالنسبة للناس اللي بغاو يعرفوا بشحال المنتوجات بشحال ولاو، شي بان لهم شي منتوج مزيان بغاو يبداو فيه، بغاو يبيعوا فيه ويشريو، خلوا لي في commentaire وراه نجاوبهم ان شاء الله، نقول لهم شحال ال prix اللي خصهم ياخذوا به الجمله. يعني اذا ناقصه 5 دراهم زيادة 5 دراهم ماشي مشكل. هذا المنتوج هذا بعت فيه بزاف، هذا ديال inox، ولا كان دابا شي عام تقريبا. فان شاء الله فاش غيدخلوا منتوجات جداد غنكون سباق انني نجيبهم ان شاء الله، وراه غنحطهم كيف موالف في القناة ديالي، لانني كنجيب غير كنحط غير المنتجات اللي كيكونوا عندي انا. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على رقم الهاتف فهو راك تحطوا في واحد الفيديو، ولكن من الاحسن نيت ان شاء الله غندير نمره جديدة وغنخليها لكم ان شاء الله، يا سوا غنحطها في الوصف ديال هذا الفيديو، سواء في الفيديو الجاي ان شاء الله الا كانوا شي منتوجات جديدة ان شاء الله. وباش يوصلكم الجديد ما تبخلوش عنا بواحد j'aime، وعلاش لا بالاشتراك في القناة. هذا منتوج زوين، هذا ديال الرضاعة ديال الدراري الصغار، فهو منتوج ما كانش عند الجماله بزاف، ما كانش داخل السوق بزاف. هو منتوج دابا راه كاين شي 5 شهور ولكن ما كانش بزاف، ولحد الان الكميات فيه قليله، اللي عنده شي حاجة عنده قليله، ما دخلوش بنادم بزاف، رغم انه منتوج عملي وزوين يبغيوه الامهات بزاف، وحتى الاباء راه يبغيو، يمكن لهم يساعدوا الامهات كيف كنقولوا. بطبيعة الحال الناس اللي كيبيعوا ويشريو راه كاع هاد المنتجات هادو غيكونوا عارفينهم وعارفين بشحال، واللي بغى يعرف بشحال الاثمنه جداد ديال شي منتوج يخلي ليا في commentaire. السلام عليكم، الله يعاونكم، الى فرصة قادمة ان شاء الله. السلام عليكم.